بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الكريم، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. فأهلا ومرحبا بكم في لقاء متجدد مع قانون المعاملات المدنية. في هذا اللقاء بمشيئة الله تعالى سوف نبدأ الحديث عن الشروط التي ينبغي توافرها من أجل إجراء الفحص الطبي قبل الزواج. إذا ما أردنا أن نجري فحصا طبيا ناجحا قبل الزواج، فإن هناك شروطا ينبغي أن تتوافر حتى يكون هذا الفحص الطبي من شأنه أن يحقق السعادة للآباء وسلامة الأبناء. هذه الشروط تتنوع إلى أنواع ثلاثة، فبعضها يتعلق بالخاطبين وأوليائهما، وبعضها يعود إلى لجان الفحص الطبي من طبيب وممرض وهيئة إدارية تنسخ التقارير وتوثقها، وبعضها يعود إلى الزمان والمكان الذي يتم فيه إجراء الفحص الطبي. وسوف نقوم بالحديث عن كل نوع من هذه الشروط الثلاثة على حدة. فنبدأ بالنوع الأول من أنواع هذه الشروط، وهي شروط الفحص الطبي المتعلقة بالخاطبين وأوليائهما. نبدأ أولا بشروط الخاطبين. حتى يمكننا أن نحقق الغاية المنشودة من وراء الفحص الطبي، فإنه يجب أن تتوافر في الخاطبين المقبلين على الزواج مجموعة من الشرائط. أولى هذه الشرائط أن يتوافر فيهما الأهلية، بمعنى أن يتحقق في كل من الخاطب والمخطوبة المقدمين على إبرام عقد الزواج الأهلية اللازمة لإبرام عقد الزواج. والمقصود بالأهلية هنا هي أهلية الأداء، بمعنى أن يكون كل منهما بالغا عاقلا، فبالعقل والبلوغ يكون الإنسان أهلا للتكليف، فالعقل هو أداة الفهم وأداة الإدراك. ومن ثم فإن المجنون الذي لا عقل له وانعدمت إرادته لا يعتد بأقواله ولا يترتب عليها أي أثر شرعي، لأن مدار صحة الأقوال هو العقل والتمييز، والمجنون فاقد لهما، وبالتالي فلا يصح تزويجه لنفسه. لكن هل يشترط الإسلام في الخاطبين؟ الإسلام ليس شرطا من الشروط اللازمة لكل من الخاطبين المقدمين على الزواج، فشهادة الفحص الطبي تطلب من المسلم وتطلب أيضا من غير المسلم، ما دام أن غير المسلم يتمتع بالحقوق والامتيازات التي يتمتع بها المسلم، بالإضافة إلى أن غير المسلم يتم إعفائه من بعض المسؤوليات المقررة على المسلم. هل الشخص البائن مرضه مطالب بتقديم الشهادة الطبية من أجل زواجه؟ الشخص البائن مرضه وهو الشخص غير صحيح الجسم والأعضاء غير مطالب بوثيقة تثبت خلوه من الأمراض، وذلك لظهور عيوبه. أما إذا كان الهدف من وثيقة الفحص الطبي هي بيان قدرته على الزواج من حيث سلامة الأعضاء التناسلية، فعندئذ يطالب هذا الشخص بتقديم أو بإجراء الفحص الطبي كغيره من الأصحاء. أما شروط الأولياء، فالولي يشترط فيه
ما يشترط في الأبناء أنفسهم من شروط من حيث سلامة العقل والبلوغ وسلامة الحواس. يضاف إلى ذلك أن الولي أو الأب من حقه أن يتدخل في إبرام عقد الزواج ويمنع من هن تحت ولايته من النساء من بنات وأخوات أو غيرهن، وله حق منعهن من إجراءات تتعلق بالزواج من فحوصات طبية وغيرها إذا كان هذا المنع في مصلحة الزواج ومصلحة سلامة الإجراء، وذلك لأن الولي إشرافه المباشر على الفعل وهو إجراء الفحص الطبي أفضل بكثير من أن تجريه المرأة بنفسها خوفا من تعريضها للفتنة ولأسباب تتعلق بالعفة والحياء، ولأسباب أيضا تتعلق بالحق الشرعي والإلهي الذي منحه الله عز وجل للأب أو للولي بناء على الولاية وحق الأبوة والبنوة وغيرها. لكن يجب على الولي أن يكون منعه من إجراء الفحص الطبي أو اعتراضه على إبرام عقد الزواج مقيد بمصلحة المرأة، فإن كان لغير مصلحة أو كان المنع فيه معصية يرتكبها الولي بحق الفتاة المولى عليها فإنها لا تطيعه، لأن القاعدة تقضي بأنه لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق، وفي هذه الحالة تنتقل الولاية إلى غيره بحسب الترتيب الشرعي. هذا عن النوع الأول من الشروط، وهي الشروط المتعلقة بالخاطبين وأوليائهما. النوع الثاني من شروط الفحص الطبي قبل الزواج هي شروط تتعلق بلجان الفحص الطبي من طبيب وممرض وهيئة إدارية تقوم بنسخ التقارير وتوثيقها. نبدأ أولا بشروط الطبيب. شروط الطبيب الذي يجري الفحص الطبي منها شروط عامة وشروط خاصة. أهم الشروط العامة التي ينبغي أن تتوافر في الطبيب أن الطبيب الذي يقوم بإجراء الفحص الطبي ينبغي أن تتوافر فيه 7 خصال. الصفة أو الخصلة الأولى أن يكون تام الخلق، صحيح الأعضاء، حسن الذكاء، جيد الرؤية، عاقلا ذكورا، خير الطبع. أما الصفة الثانية أن يكون حسن الملبس، طيب الرائحة، نظيف البدن والثوب. والصفة الثالثة أن يكون كتوما لأسرار المرضى، لا يبوح بشيء من أمراضهم. أما الصفة الرابعة أو الخصلة الرابعة التي ينبغي أن تتوافر في الطبيب الذي يقوم بإجراء الفحص الطبي أن تكون رغبته في إبراء المرضى أكثر من رغبته فيما يلتمسه من الأجر، ورغبته في علاج الفقراء أكثر من رغبته في علاج الأغنياء. الخامسة من الخصال أن يكون حريصا على التعليم والمبالغة في منافع الناس. الخصلة السادسة أن يكون سليم القلب، عفيف النظر، صادق اللهجة، لا يخطر بباله شيء من أمور النساء والأموال التي شاهدها في منازل الأعلاء، فضلا عن أن يتعرض إلى شيء منها. أما الخصلة السابعة والأخيرة من الصفات العامة التي ينبغي أن تتوافر في الطبيب أن يكون مأمونا، ثقة على الأرواح والأموال، لا يصف دواء قتالا ولا يعلمه، ولا دواء يسقط الأجنة، يعالج عدوه بنية صادقة كما يعالج حبيبه. هذه هي الشروط العامة التي ينبغي أن تتوافر في الطبيب الذي يقوم بإجراء الفحص الطبي. شروط الطبيب الخاصة: يشترط في الطبيب الفاحص الذي يطلب منه ممارسة مهمة الفحص الطبي قبل الزواج
وكذا مساعديه مثل المصور بالأشعة والمناظير الطبية والمحللين في المختبرات، وكذا الممرضين والممرضات وغيرهم، زيادة على شروط الطبيب العامة أن يجمع الصفات والمؤهلات التالية لدقة الفحوصات التي سيتولاها، والسر الذي سيناط به، لأن رفضه أو خطئه أو عدم دقة إجراء الفحص الطبي من شأنه أن يكلف الخاطبين والدولة ثمنا غاليا وباهظا، بل إنه سيحطم فعلا قلوبا أرادت أن تلتقي للسكن وأرادت أن تلتقي من أجل تحصين الفرد، وسيبدد طاقات الأمة ويحرمها من تكاثر نسلها، إضافة إلى ما سيتركه قراره إن لم يكن صوابا من أمراض نفسية وعصبية على الأسر. ولذا نطلب أن يتوافر في الطبيب الذي يقوم بإجراء هذه المهمة، سواء وفرته الدولة أو وفره القطاع الخاص، ضرورة أن يتحلى بالصفات والأخلاق التالية: أولا، الإيمان بالله تعالى والالتزام بأحكام الشريعة الإسلامية نصا وروحا. ثانيا، أن يكون حاصلا على شهادة علمية موثوقة لممارسة مهنة الطب من جهات الاختصاص. ثالثا، أن يكون صادقا مخلصا مع مرضاه. رابعا، أن يكون عفيفا طاهرا نظيف القلب والروح والفكر. رابعا، أن يكون هادئ الأعصاب متزن، لا يثور لأتفه الأسباب ولا يرتعش لأشد المواقف. خامسا، أن يكون أمينا في بذل النصح والمشورة، محافظا على ما استشير فيه، مواسيا لحالة الخاطبين، موجدا للبديل، خاصة إذا كانت نتائج الفحوصات الطبية في غير صالح الخاطبين. وفضلا عما تقدم، فإنه يجب على الطبيب التلطف بالمريض والرفق به، والحلم في استجوابه، وتفهيمه لنوعية مرضه على نحو يتماشى مع وضعه الثقافي، ومحاولة تطمينه ورفع معنوياته، وكتم الإنذار بالخطر عند إصابته بمرض وخيم، بل يكتفي بإعلام المرض الخطير لذوي المريض وليس للمريض نفسه. أما النوع الثالث من شروط الفحص الطبي، فهي شروط متعلقة بزمان ومكان إجراء الفحص الطبي. نبدأ أولا بزمان إجراء الفحص الطبي. لا نعتقد أن إجراء الفحص الطبي للخاطبين المقبلين على الزواج من شأنه أن يشكل عائقا من حيث توقيت إجرائه، ما دام أن الخاطبين قد آمنوا بصواب فكرته وصحة أمره. ومع ذلك فإننا نرى حتى لا تتغير النوايا أو تتعدد التأويلات والتفسيرات، وحتى لا يتم إجراء الفحص الطبي من جانب الخاطبين أو يطلب منهما لأكثر من مرة، فإننا ننصح بضرورة إجرائه قبل إبرام العقد مباشرة، أي يجب إجراؤه في زمن الخطبة وقبل البدء في تجهيزات الزواج، لئلا يكون المرض الطارئ للخاطبين بعد إبرام العقد أو لأحدهما مبررا كافيا للطلاق، ولئلا يصاب الخاطبين بخيبة أمل في حالة ما إذا كانت نتيجة الفحوصات الطبية غير ملائمة لكل منهما. كذلك أيضا، من أجل أن يظل الفحص الطبي السابق على الزواج مبررا ودافعا قويا للإقبال على الزواج الذي أهابت به الشريعة الإسلامية وحضت عليه بقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. فهذا الحديث الشريف وإن كان واردا في الحث على الإسراع في الزواج، لكنه يصلح للاستئناس في ترتيبات الزواج الأخرى المتعلقة بالتوقيت المفضل لإجراء الفحص الطبي، حتى يتمكن صاحب العلاقة خاطبا كان أو مخطوبة
من اختيار البديل فيما لو كانت نتيجة الفحص الطبي غير ملائمة أو غير مشجعة لكل منهما. أما عن المكان الذي يتم إجراء الفحص الطبي فيه، فإنه يفضل أن يتم إجرائه في مكان أمين وسري لا يطلع عليه إلا من لهم علاقة بذلك، ولعل خير مكان لذلك هو المستشفيات والمراكز الصحية المعتمدة، سواء كانت هذه المراكز أو المستشفيات حكومية أو خاصة، على أن تكون هذه الأماكن مزودة بالمعدات والأطر الفنية اللازمة والأطباء المهرة ذوي الخبرة والكفاءة العالية، مع عدم التغافل أو النسيان لآداب الفحص الطبي والطبيب المسلم أو الطبيبة المسلمة. أكتفي بهذا القدر، وأشكركم على حسن الاستماع والمشاهدة، على أن ألقاكم في لقاءات أخرى متجددة إن قدر الله عز وجل لنا اللقاء والبقاء. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.